السلام عليكم. البابا شنودة الثالث هو رأس الكنيسة الأرثوذكسية السابق. كان مشهور بين المسيحيين بخفة الدم وإلقاء النكت، لكن إلقاء النكت مش دايما شيء جميل. عموما الفيديو اليوم عن حكاية البابا شنودة مع الشغالة، فتابعوا الفيديو للنهاية. قبل ما نعرض كلام البابا شنودة، عاوز اكلمكم عن مسابقة قناة البينة ومركز تبصير بمناسبة اقتراب القناة من الوصول لنص مليون مشترك. باقي اقل من 7000 مشترك فقط، والحمد لله بالفعل وصلتنا الكثير من المشاركات. فلو انت كمان حابب تشارك في المسابقة، ممكن تشوف الفيديو السابق وتشوف المنشور في صفحة مركز تبصير عشان تعرف الشروط وتكسب الهدية اللي اتكلمنا عنها. ندخل في موضوع فيديو اليوم، وهو التعليق على فيديو البابا شنودة وكلامه اللي في عظة يوم 10 نوفمبر 2010. خلونا نشوف الفيديو ونرجع نعلق عليه. واحدة بتقول: أنا متزوجة من 30 سنة وعارفة إن زوجي خاين مع شغالة في البيوت من سنين، رغم إنه شماس وخادم، ووعدني ووعد أب اعترافه كثيرا بالتوبة وما فيش فايدة. هل دي خطية إن عايشة معاه وأنا عارفة خيانته؟ أول سؤال أسأله لك: كيف استطاع أن يفضل الشغال عليك؟ إيه اللي يخليه يفضل الشغال عليك؟ هل أنت فقدت التأثير عليه؟ عايزاني أحل الموضوع ده؟ هاتيلي الشغالة دي. أتفرج عليها. وإن ما قدرتيش تصلحيه، روحي اشتغلي شغالة. هي الشغالة استطاعت تشتغل عليه. طبعا في كذا نقطة تستحق التعليق في الفيديو. اولا، مفيش حد معصوم، لا شيخ معصوم ولا شماس معصوم. فده شماس وخادم في الكنيسة ومع ذلك بيزني مع الشغالة. فياريت المسيحيين يشيلوا التقديس الزائد والمبالغ فيه لرجال الدين عندهم، لانهم مجرد بشر. وفعلا بكل صدق اتمنى ان كل مسيحي يفكر بنفسه ويدرس المسيحية بنفسه. مش لازم تلغي عقلك وتمشي ورا رجال الدين بدون تفكير، لانهم في النهاية بشر زيك. ولما تموت ربنا مش هيقبل منك انك كنت لاغي عقلك وماشي وراهم بدون تفكير. النقطة التانية في الفيديو هو القاء البابا اللوم على المرأة، وكأن الرجل ما ينفعش يكون هو اللي غلطان ولازم تكون المرأة هي الغلطانة. يعني هي بتشتكي من زوجها وبتقول ان زوجها وعدها ووعد القس في الكنيسة بالتوبة، لكن لم يحدث، ومع ذلك البابا بيلقي اللوم عليها وبيتهمها بالتقصير. ومبدأ ان المرأة هي رأس كل خطية مبدأ انجيلي. يعني نجد الكتاب بيتهم حواء وبيقول انها سبب الطرد من الجنة، لان الشيطان اغواها هي ولم يغوي آدم. فنجد النص في رسالة تيموثاوس الثانية يقول: وآدم لم يغوى لكن المرأة أغويت فحصلت في التعدي. يعني آدم لم ينخدع بكلام الشيطان، لكن حواء هي اللي انخدعت ووقعت في المعصية، وبالتالي تسببت في طردهما من الجنة. ونص آخر في رسالة كورنثوس الأولى 14 فقرة 34 يقول: لتصمت نساؤكم في الكنائس لأنه ليس مأذونا لهن أن يتكلمن،
بل يخضعن كما يقول الناموس أيضا. يعني المرأة لا يجوز لها أن تتكلم في الكنائس ويجب أن تصمت تماما. فيبدو أن البابا شنودة متأثر جدا بهذه النصوص وغيرها، لذلك حينما أتت له المرأة تشتكي من زوجها الشماس الزاني لم يطيب خاطرها، بل اتهمها بالتقصير، لأن المرأة هي سبب المعصية دائما من وجهة نظر البابا. النقطة الثالثة في الفيديو هو مزاح البابا وإلقاء النكت. واحدة متألمة وبتشتكي من زوجها إنه بيخونها، حاجة مضحكة جدا، حاجة تفطس من الضحك يا جماعة. لا طبعا مش مضحكة ولا حاجة، دي قصة مؤلمة وحزينة جدا، وأكيد الهزار جميل وخفة الدم شيء لطيف وظريف، لكن أحيانا الهزار بيكون سخيف جدا، خاصة لما تكون السخرية من شخص متألم. يعني تخيل انت جاي لك واحد بيقول لك ابويا مات وانا حزين جدا، فتقعد تضحك وتتريق وتسخر منه. انت طبعا عاقل ومش هتعمل كده. فهنا واحدة متزوجة من 30 سنة وبتشتكي ان زوجها بيزني مع الشغالة، فده يهزر ويقول لها هاتي لي الشغالة اتفرج عليها وروح اشتغلي شغالة. مفيش مراعاة لمشاعر المرأة المسكينة المتألمة ولا محاولة لتطيب خاطرها، لان باختصار المسيحية لا تقدم حلولا للمشاكل الزوجية. المرأة ممكن تمسك زوجها تديله علقة كل يوم تديله علقة، وفي النهاية مش هيقدر يطلقها لأن المسيحية تحرم عليه الطلاق. فخلاص الرجل أصبح في ورطة أبدية لحد لما يموت أو هي تموت أو يروح يغير دينه عشان يقدر يتخلص منها. فطبيعي كان لازم البابا يتهم المرأة بالتقصير ويقلب الإجابة لسخرية وهزار وتنكيت، والناس الموجودة نازلين تصفيق وضحك كأنهم قاعدين بيتفرجوا على عادل إمام أو علي ربيع، مش على البابا شنودة وهو بيحل مشكلة امرأة متألمة. احنا بنتكلم عن أكبر رأس في الكنيسة اللي كلامه عند عوام المسيحية مقدم على كلام الإنجيل، وهذا الرجل البابا شنودة وغيره من البابوات هم اللي بيشرعوا شرائع المسيحية، والمسيحية لا تقوم بدونهم. يعني ما نتكلمش عن شخص عادي زيه وزيك، ثم ان هذا الكلام لو خرج من شخص عادي زيه وزيك فهيكون مستقبح، فبالتأكيد هو مستقبح أكثر بكثير لما يخرج من رأس الكنيسة. أنا عاوز كل واحد منكم يتخيل لو كانت الإجابة دي من شيخ الأزهر أو من شيخ من شيوخ المسلمين، كان الإعلام هيعمل إيه؟ كانوا هيسلخوه سلخ، لكن محدش يقدر يتكلم عن البابا. وأنا ما بقولش إن إحنا نشتم أو نسخر، لكن نناقش الموضوع بعقلانية، لأن أنا بالتأكيد ضد الشتم وضد السخرية، لكن بالتأكيد أنا أيضا ضد السخرية من هذه المرأة المسكينة. وأخيرا كما رأينا فالحق يضع حلولا لمشاكل الإنسان والباطل لا يهتم بذلك، وهذا معناه أن الحق واضح والباطل أيضا واضح. انتهى الفيديو. إذا استفدت منه اضغط لايك وانشره للمهتمين وتعمل الفائدة، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال باتريون، الرابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.